السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم في فيديو اهلا بيكم في اهم مميزات وعيوب الرينو 6 برو اللي اخيرا اوبو اعلنت عنه. بعدين زي ما مش عايزين ننسى اللايك الجميل عشان نستمر في تقديم المحتوى ان شاء الله، وما تنساش تعمل كومنت عشان برد على كل الكومنتات، فلايكك الجميل كومنتك اللذيذ ويلا بينا على 6 برو. ملحوظه: اللايك لا يدمر الصحه ولا يؤدي الى الوفاه. اعمل لايك. في الحقيقه شركه اوبو متميزه بتليفوناتها او السيريز بتاعتها الاخيره زي رينو 4 رينو 5 ورينو 5 برو واخيرا رينو 6 ورينو 6 برو. تليفونات مميزه جدا، تليفونات مليانه فيتشرز، اي نعم غاليه شويه لكن في الاول وفي الاخر بتقدم لك سوفت وير مستقر وكاميرات مبهره وديزاين اروش ديزاين موجود في السوق على الاطلاق. فخلينا نبدا مباشره بالديزاين بتاع ال 6 برو. فانت عندك هنا ديزاين اشبه ما يكون بالرينو 5 وال 5 برو، انت عندك نفس تقريبا الديزاين بالوانه الخزعبليه دي اللي منها مديه على الاخضر ومديه على احمر شويه ومديه على ازرق شويه، الوان كده مختلطه لذيذه جدا روشه جدا، بتديك كل الالوان في نفس الوقت. ازاي ما تفهمش وانت بتعمل كده ريفليكشن على الضوء هتديك الوان رائعه. ده لو انت ما ركبتش جراب، بس انا في الغالب هركب عليه جراب وبالتالي يعني مش هستفاد قوي بالشكل اللي موجود ورا. في حاجه هنا جديره بالذكر وهي مش لطيفه نوعا ما، ان هنا الديزاين اللي انت بتحصل عليه مش ازاز، فبالتالي البريميوم هنا ما يكملش. البريميوم او الفخامه بتاعت التليفون تكمل لما يكون الظهر من ازاز، فتحس كانك ماسك تليفون غالي، الثمن اللي انت دافعه فعلا موجود في التليفون كخامات. لكن هنا انت عندك الخامات من البولي كربونات عادي اللي هو البلاستيك المقوى ومش من الازاز، فبالتالي نظرا لسعر الموبايل هنا لو قارنت سعر الموبايل اللي هو تقريبا بنتكلم في 8000 بلس لحد 9000 بلس في النسخه الاعلى شويه، فاحنا بنتكلم هنا في خامات مش قد كده. لكن كتصميم اجمالي شكل الكاميرات يا جماعه ورا مبهر مع الديزاين الملون ده اللي مدي الوان فحلوقيه كده ما تفهملهاش لون، يعني فعلا ديزاين ما فيش منه اتنين في السوق، وفعلا يعني حاجه من الحاجات اللي خليك تقرر تشتري الموبايل ده هو الديزاين بتاعه. حاجه من الحاجات اللي بتميز هنا ال 6 برو عن ال 5 برو هو المعالج الموجود هنا، وهو من شركه ميديا تك. اي نعم معالجات شركه ميديا تك مش زي معالجات سناب دراجون في بعض الحاجات الخفيفه زي مثلا ارتفاع درجه الحراره والاداء وما الى ذلك، لكن برضو داينستي هنا ال 1200 بيقدم اداء مبهر في الرينو 6 برو، وهو هنا بيقارن بالسناب دراجون 870. ولو قارناه بال 888 اعلى معالج الموجود في سناب دراجون هيبقى هنقول ان 888 اعلى منه ب 20% نوعا ما. احنا بنتكلم في معالج قوي جدا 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 هيشغل لك اعتاها العاب على اعتاها جرافيك ممكن تلعب عليه على الموبايل الرينو 6 برو. اما بالنسبه للكاميرات الاماميه فانت عندك كاميرا اماميه 32 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4 وكاميرا خلفيه اولى 64 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.7، كاميرا ثانيه 8 ميجا بكسل خاصه بالالترا وايد انجل، واخيرا وليس اخيرا كاميرا 2 ميجا بكسل ودي خاصه بالدبث. الكاميرات هنا بيقولوا انها فيها تحديثات، لسه ما مسكناش الموبايل وجربناه، بس بيقولوا ان في تحديثات عن كاميرات الموبايل اللي فات ال 5 برو. بيقولوا في فيتشر اسمها بوكيه فلير بورتري فيديو، ودي خاصه بانك بتقدر تصور فيديو بالبورتري مود. انت عارف انت لما تصور صوره بورتري كده بتلاقي ان الخلفيه اتعزلت عن الصوره، ده دلوقتي ممكن فيتشر موجوده في الكاميرا، ممكن ان انت تصور فيديو بالفيتشر دي. بالانتقال الى البطاريه والشاحن، فانت عندك هنا بطاريه كالعاده اوبو بتنزل في سلسله الرينو هنا بطاريات مش احسن حاجه، ما بنشوفش مثلا بطاريات ماسيف زي اللي بتنزلها سامسونج في موبايلاتها مثلا 6000 و7000 ملي امبير. احنا عندنا بطاريه متوسطه 4500 ملي امبير، لكن الشاحن هنا شاحن ماسيف فعلا، شاحن مبهر 65 واط زي ما عودتنا اوبو في الاصدار اللي فات. هيشحنك الموبايل في رقم خرافي نص ساعه وخمسه تقريبا، نص ساعه في الرينج ده هتلاقي موبايلك مشحون 100%. اخيرا وليس اخيرا في انحناءات في الظهر والشاشه نفسها بتميز الاصدار ده عن الاصدار ال 5 برو اللي فات. فللناس بقى محبين الايدج ومحبين الفخامه كده وحبيبه الفخامه هيعجبهم التليفون ده قوي. الناس اللي بتكره الايدج وبتكره ان هم بيدوسوا عليه غصب عنهم والكلام ده، بس ما تقلقش الايدج هنا مش كبير زي اللي كان بيتعمله سامسونج قبل كده في موبايلاتها، لكن الايدج هنا خفيف جدا بس بيحسسك ان الموبايل كده ايه فخم، وفعلا انت دافع فيه فلوس بتحصل عليها قيمه مقابل السعر اللي انت دافعه. خليني اقول لكم في النهايه ان انا مقتنع جدا بتليفونات اوبو، وببصم كده اللي يشتري اوبو سواء اوبو 5 او ال 5 برو او ال 6 او 6 برو اللي هينزلوا ان شاء الله قريب، سواء تليفونات اوبو او حتى ريلمي، هما الاثنين السوفت وير بتاعهم الصراحه ممتاز. ده بالاضافه الى ان اوبو بتتميز في السوق المصري هنا بالديزاين بتاعها التحفه والكاميرات بتاعتها المستقره والسوفت وير بتاعها المستقر زي ما قلنا قبل كده. ف اوبو فعلا بتنافس بشكل قوي جدا في السوق المصري، وهي بتحقق اعلى مبيعات بلا جدال وبلا منازع في السوق المصري. بس كده هذا كله ما يعنيه حتى الان، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وكومنت تحت عشان برد على كل الكومنتات، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ومراجعه جديده لمنتج جديد. سلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم في فيديو جديد اهلا بكم في اهم مميزات